صباح الخير ان شاء الله قاع تكونوا هايا. بون جماعه فوالا، هذا ليكزارسيس اللي غادي نبدا نحله اليوم. فوالا دونك هذه لا بارتي الاولى تاعها سي بكالوريا 2012 علوم تجريبيه، توجور من السهل الى الاصعب. اذا جماعه ها هو لو سويفي تاعه، فوالا للناس اللي ماش واضح لهم، ها هو لو سويفي تاعه باش تتبعوا معايا جيدا. نديرو دي كابتور باش تنجموا تتبعوا معايا. فوالا دونك تو سامبلومون فوالا دونك نبدا في الحل، نباشر في الحل. اذا اش راه يقول التمرين؟ يقول التمرين باللي في علوم تجريبيه بكالوريا 2012 قال لنا نحقق الذره الكهربائيه المكونه من مولد توتر كهربائي ثابت قوته المحركه الكهربائيه او تساوي 2 فولت بارابول. نقدر نشوفوهم صغير بس انت متوسوس زعما عادي جدا. اذا قاطعه وشيعة عدديتها L مقاومتها بتي R ناقل أومي مقاومته R يساوي 100 أوم. أولا نغلق القاطعة. إذا جماعة هي الدارة الكهربائية تاعنا. إذا هي الدارة الكهربائية تاعنا، نغلق القاطعة. إذا نتوما ما تخسروا والو. حل التمرين. إذا نتوما ما تخسروا والو. الحاجة الأولى رسم دارة كهربائية بقاطعة مغلوقة. هذا مكان. هي R وهي الوشيعة تاعنا راكم تلاحظوا كان فيها L و بتي R. إذا نجمعو ها هو الأو تاعنا، ها هو عاونوهم هنا ديرو لهم إي شدة التيار الكهربائي. هذا مكان. اكتب العلاقة التي تربط التوتر الكهربائي وشيعة بوبين بين التوتر الكهربائي تاع الوشيعة والتوتر الكهربائي بين طرفي المقاومة يو ار و او. بين العلاقة وين تلقى يو بوبين يو ار و او اللي هو قانون جمع التوترات. إذا بتطبيق هذه أولا ألف، بتطبيق قانون جمع التوترات. جماعة قانون جمع التوترات يقلي نرسم من نديره اوبليجي، وهنا جو راهم باغيين بالديتاي يقلك ترسم يديره. إذا جماعة ها هو او تاعنا، تبغيت ما ترسمش يعني تموديفي غير هذاك لو او. سينو عندنا قلت لك يو ار و يو بوبين يجو دائما معاكسين في الاتجاه تاع شدة التيار الكهربائي. اذا جماعه نديرو اتجاه مناسب بلوس، نقولوا لهم بلي هادو زوج راهم في رحبه وهذا راه معاكس ليهم. اذا جماعه نقولوا اللي في رحبه نديروهم مجموعين، كيف في الاتجاه نديرو مجموعين، والمعاكس ليهم نديره في الجهه الاخرى. اذا هذه هي اولا. ثانيا اولا با. اذا اش قال لك؟ اولا با جد عباره يو بوبي بدلاله شده التيار الكهربائي اي ثم بدلاله يو ار. يلا عباره يو بوبين بدلاله اي، وتعرفوها يو بوبين ماذا تساوي؟ تساوي ال دي اي على دي تي زائد ار اي. هذا مكان اي. ثم قال لك بدلاله شكون؟ بدلاله يو ار. ثم على بالكم باللي هنايا يو ار يساوي شكون؟ ار اي، و اي ماذا تساوي؟ تساوي يو ار على ار. يعني انت يو بوبين تعرف العباره تاعها غير بدلاله الاي، دروك قالوا لك بدلاله اليو ار، تما اي تنجم تعوضها بيو ار على ار. كيف تصبح؟ تصبح يو بوبين تساوي ال دي يو ار على ار على دي تي زائد بتي ار يو ار على كرون ار. فوالا. اذا يو بوبين كيف تصبح؟ انت على بالك بلي هذا نجمو نكتبه ال واحد على ار يو ار على دي تي زائد ار يو ار على ار. اذا جماعه تو سامبلومون في المشتقه واحد على ار هو ثابت مضروب في يو ار اللي هو متغير، تما واحد على ار. اذا واحد على ار نخرجه باسكو كيما قلنا. اذا جات تولي لنا ال في واحد على ار دي يو ار على دي تي زائد ار على بتي ار يو ار. فوالا. اذا جماعه اش غادي تولي لنا هاد العباره؟ هاد العباره فوالا تولي لنا اذا يو بوبين تصبح ال على ار دي يو ار على دي تي
زائد بوتي ار على ار يو ار وبس. ها هي العبارة تاع يو ار بدلالة عبارة تاع يو بوبين باردون بدلالة يو ار. هذا ما كان. نروحو للسويفي تاع التمرين. اذا فوالا ها هو السويفي تاع التمرين تاعنا. اش راه يقول؟ قال لك ها هي استنتج فوالا استنتج المعادلة التفاضلية التي يحققها يو ار في الذرة. هو ديجا كان يستف فيك باش دير له معادلة تفاضلية، سيدي الناس اللي تخمم لوجيكمون اذا تعرف بلي المعادلة التفاضلية. اذا استنتاج المعادلة انت دروك عطيتهم العبارة تاع قانون جمع التوترات، عطيتهم العبارة تاع قانون جمع التوترات، زيد مديت لهم العبارة تاع يو بوبين بدلالة شكون؟ بدلالة يو ار. هو راه باغي معادلة تفاضلية، تنتج معادلة تفاضلية بدلالة اليو ار. اذا جماعة تو سامبلومون عندنا المعادلة التفاضلية شي تكون يو بوبين زائد يو ار يساوي او. يلا يو بوبين باش نعوضها بهذه تولينا ال على ار دي يو ار على دي تي زائد ار على كون ار يو ار زائد هذه كاع يو بوبينها باش عوضها زائد شكون يو ار يساوي شكون يساوي او غير بشويه. اذا نجمع هادو زوج كيف كيف سي نخرجوا عن المشترك ال على ار دي يو ار على دي تي زائد هذه معادله تفاضليه تاع يو ار. ولا هنايا ما عطاها لهمش كتبها ديريكت مهد لهم يعني قيدك في التمرين. ها هو ار على ار بلس 1 فوالا تو سامبلومون. خرجت عامل مشترك اليو ار تاعي هنا بقى واحد وهنا بقى لك الار على كرون ار تساوي شكون تساوي غير بشويه واحد المقامات هنايا. دونك عندك ال على ار دي يو ار على دي تي زائد ار على ار. فاش تضربوا هذا نضربوه في ان غران ار سي بون. لا يو ار تساوي او. علاه باسكو هذا نضربه في ار ونقسمه في ار باش يولي المقام المشترك كيف ار سي بون لا. اذا جماعه اش تولي لنا تقعد كيما هكا. حنا المشتقه على بالنا بلي ما نخلوهاش كيما هكا نضربوها توجور قلت لك في المقلوب اللي يكون هنا ضرب في المقلوب تما هنا تضرب في ار على ال فوالا باش تختزل الار مع الار والال مع الال. هذا مكان تما تولي لنا دي يو ار على دي تي زائد ار على ال كاع هادي بوتي ار بلس كرون ار على ار يو ار. هيا وهنا شي تعطيك ار او على ال. يلا تما تولي لنا دي يو ار على دي تي زائد الار مع الكرون ار. هنا كاين اختزال شي يبقى لك بوتي ار بلس ان كرون ار على ال يعني تبقى لك هادي بلس بوتي ار على ال. هذا مكان يو ار ديرها في قوس باش هي ار او على ال. اذا هذه المعادله التفاضليه تاعنا تو سامبلومون راهم باغيين نستنتجوها. اي ثانيا ركز معايا جيدا جيدا جيدا. يعطى فوالا يعطى حل للمعادله التفاضليه بالشكل التالي. المعادلة التفاضلية سي بون كملنا معها. دروك السؤال قال لك يعطى حل المعادلة التفاضلية بالشكل التالي يو ار دو تي ايغال ا زائد بي اكسبون ناقص ام تي حيث ا و بي و ام ثوابت يطلب ها هي تعيينها. اذا جماعه هذا السؤال للناس اللي خدمت معايا الار سي وكاع مراش غريبه عليهم اللي ما خدمش نورمال عادي بون مين يقولوا لك كيما هكا اش دير تو سامبلومون روح دائما اكتب الحل تاع المعادله التفاضليه تاعك هاد الحل عوضه في المعادله التفاضليه. اذا شي يقول باللي قال لك يو ار يساوي ا زائد بي اكسبونونسيال ناقص ام تي فوالا. هذا انت ها هو الحل يو ار ها هو يو ار. بس انت ما تسحقش غير يو ار تسحق المشتق تاع يو ار. تما انا اللي نشتق هذا دي يو ار على دي تي كنا نشتقوه تما غادي يولي لنا دي ا زائد بي
اكسبونونسيال ناقص ام تي على دي تي. على راني نشتق ونخر اللي قني نعوض هاد الحل واللي قني نعوض المشتقة تاعها تو سامبلومون. جماعة قوانين المشتقة شنديرو هنا عندنا بلوس نقسمو، اذا تولينا دي ا على دي تي زائد دي بي اكسبونونسيال ناقص ام تي على دي تي. زيد هذا ثابت باسكو هما قول لك ديجا هذا او قاع ثوابت. اي هنا عندنا ثابت في متغير تما شادي صالح يخرج قالك المتغير في المشتقة. هذاك المتغير راه اكسبو، مادام راه اكسبو اذا المشتقة تاع الاكسبو شات فهمنا حاجه في تي، هذيك الحاجه تهودها تما عندك ناقص ام تهودها اكسبو ناقص ام تي. تما عندنا دي يو ار على دي تي ماذا تساوي؟ تساوي ناقص بي ام اكسبو ناقص ام تي. هذه هي المشتقة. اذا هذا الحل وهذه المشتقة تعوضهم في المعادلة التفاضلية. يلا ولادي اذا اش تولي لك؟ تولي لك دي يو ار على باردون ما نكتبش دي يو ار على دي تي، في بلاصه دي يو ار على دي تي عوض ديريكت هذه ناقص بي ام اكسبونونسيال ناقص ام تي زائد عندنا هذا ار بلس بوتي ار على ال يو ار اللي هو شكون؟ ها هو اليو ار دونك ا زائد بي اكسبونونسيال ناقص ام تي ماذا تساوي؟ تساوي ار او على ال. هذا مكان. اذا اش غادي يصرى؟ ناقص بي ام اكسبونونسيال ناقص ام تي زائد نوزعو هذا ار بلس بوتي ار على ال ا زائد ار بلس بوتي ار على ال بي اكسبونونسيال ناقص ام تي ماذا تساوي ار او على ال. انا شو هو الكونساي اللي نمده التلاميذ تاعي؟ رجعوها كاع زيرو هذه كيما هاك من تكون بالا باش تجبد الا كاع والبي وهاد الامور رجعها كاع زيرو شتولي لك ناقص بي ام اكسبونونسيال ناقص ام تي زائد ار بلس بوتي ار على ال ا زائد ار بلس بوتي ار على ال بي اكسبونونسيال ناقص ام تي ناقص ار او على ال ايكال زيرو. سي بون لا؟ في الحقيقه هاد الصفر اللي راك تشوف فيه متكون من زوج زيرويات، زيرو زائد زيرو. علاه؟ تاع الاكسبو من تجمعهم مع تاع الاكسبو يعطوك زيرو، تاع اللي ما فيهمش الاكسبو مع اللي ما فيهمش الاكسبو تجمعهم يعطوك زيرو. شوف غاية اش غادي يصرى. شوف عندك تا ناقص بي ام اكسبونونسيال ناقص ام تي زائد اللي فيها الاكسبو سحبتها هذه هي ار بلس بوتي ار على ال بي اكسبونونسيال ناقص ام تي تساوي الصفر. زيد شكون تاني؟ عندك ار بلس بوتي ار على ال ا ناقص ار او على ال تساوي الصفر. دائما خدم كيما هكا. اي هذه رجع وحده منا اللي فيها المجاهيل بزاف خليها واللي ما فيهاش مجاهيل بزاف رجعها منا. تما عندك ناقص بي ام اكسبو ناقص ام تي خليها تساوي هذه جيبها منا ناقص ار بلس بوتي ار على ال بي اكسبونونسيال ناقص ام تي. البي والبي راهي تتعاود، الاكسبو والاكسبو راهي تتعاود والناقص والناقص راهي تتعاود، هادو كاع يختزلوا. اش تبقى لك ام منا ويبقى لك ار بلس بوتي ار على ال. هذا مكان تبع بي. عندك البي والبي الاكسبو والاكسبو والناقص والناقص تما تبقى لك ام يبقى لك هذا مكان ولقيت عبارة ام. سي بون لا؟ اي دروك خرجنا الزوجة. انت شا عندك ار بلس بوتي ار على ال في ا هذه كاع جيب هذه بدنا اش تولي لك؟ تولي لك ار او على ال. سي بون لا؟ ار او على ال كاينه ما كملناش نزيد نكملوها هنايا. اي الال مع الال تختزل يبقى لك ار بلس بوتي ار ا تساوي ار او. ا ماذا تساوي؟ ار او ار بلس بوتي ار. هذا مكان وبس. فوالا دروك زيد شا تاني عندنا البي جبدنا الام خصنا جبدنا الا وخصنا البي. اذا باش نجبدوا البي
عاود ولي توجو للحل. شوف من يكونوا عندك واحد ما تنجمش صاي تجبده تجبد الامور، عاود ولي للحل. الحل شا يقول يو ار يساوي شكون؟ يساوي ا زائد بي اكسبو ناقص ام تي. ها هما راهم يبدوه لك هذا بدلالة تي. جماعة انت تروح تخدم امور تعرفها ديجا. انت على بالك لما اي تساوي الصفر، لما تي تاعك لما تي تاعك تساوي الصفر، اي تاعك تساوي الصفر، نستعملو الشروط ابتدائية توجو. سي بون لا؟ لما تي تساوي الصفر اي تاعك تساوي الزيرو. دونك براتيكمون انت على بالك بلي الاو ار تاعك هو شكون؟ هو ار اي. تما من غادي تضرب يو ار في زيرو باسكو اي تاعك هو زيرو، تما يو ار تعطيك زيرو. تما في اللحظه تي ايكالا زيرو يو ار تاعك تساوي الصفر. سي بون لا؟ دونك هادي يو ار عند تي ايكالا زيرو تعطيك زيرو. تما انت عندك يو ار دو زيرو ماذا تساوي ا زائد بي اكس بو ناقص ان. تي تاعك شحال؟ زيرو. وهادي كاع يو ار تاعك شحال تعطيك ان زيرو. تما عندنا ا زائد بي ام في زيرو زيرو اكسبو دو زيرو شا تعطينا واحد في بي يعطينا بي تساوي صفر. تما ا تاعكم ماذا تساوي ناقص بي. ا تاعنا ماذا تساوي ناقص بي، ولا انا مسحقش بليتو نسحق البي. بي ماذا يساوي ناقص ا. عاودوها تفهموها فاسيلمون، غير عاودها وصافي ديري ان ريبلاي وصافي. اذا تما بي تاعنا ماذا يساوي؟ الا ديجا راه عندنا ار او على ار بلس بوتي ار. نسيو نعوضو في الحل تاعنا هذا. تما او ار كيف تصبح؟ اصلا انا راني مدريتكم بلي اعظم قيمه في الاو ار هي شكون؟ هي الار او. دونك عندك ا اللي هو ار او على ار بلس بوتي ار، عندك زائد بي اللي هو ناقص ار او على ار بلس بوتي ار اكسبونونسيال ناقص ار بلس بوتي ار على ال تي. ام لقيناه كيما هكا، ها هو الام. فوالا هذا هو الحل. اون برينسيپ تعرفوه، اعظم قيمه جماعه ماشي هي ار او تو سامبلومون. فوالا دونك نشوفوا السؤال الاخر. السؤال الثالث: يسمح تجهيز الإكزاو بمتابعة التطور الزمني لشدة التيار الكهربائي إي المار في الذرة، فنتحصل على المنحنى البياني الشكل المقابل. ها هي عطاكم، ها هو البيان غادي تشوفوه بيان. ها هو جماعة غير بالناس اللي ماشي يبان لهم، راك تلاحظ بلي هذا بيان مقسم على عندك كل 1 سنتيمتر مقسم على 10 تدريجات. هذه سي 0.005 وهذه سي 5. فوالا الناس اللي ماهمش يشوفوا بيان تو سامبل. اي نروح نشوفوا الاسئله. اش قال له السؤال؟ بون نشوفوا باش البلاص الاسئله ما نديروهمش ديال. اذا جماعه اش قال له؟ قال لك لتكن اي زيرو شده التيار الكهربائي الاعظم في النظام الدائم، الف جد عباره الحرفيه للشده اي زيرو. هنايا قال لك العباره الحرفيه للشده اي زيرو. اذا العباره الحرفيه للشده الحرفيه ل اي زيرو، العباره الحرفيه هذه درتها ديجا في الدرس نهار اللي كنا نديرو في المعادلات التفاضليه. دونك جماعه تخدم كلي معادله تفاضليه عادي تاع اي، نخدمو بقانون جمع التوترات بتطبيق قانون جمع التوترات. يعني تخدم ماشي كلشي هكا بالديتاي، تخدم شويه من الفوق. تما عندك يو ار زائد يو بوبي يساوي شكون؟ يساوي او. يو ار هي ار اي زائد يو بوبي اللي هي ال دي اي على دي تي زائد ار اي ايكالا او. جماعه ما تنسوش لكم تعاودوا صوالحكم. اذا جماعه شنديرو؟ نديرو في النظام الدائم، يعني ماشي تقعد تقول كلشي اون ديتاي. في النظام الدائم على بالنا باللي اي في النظام الدائم اي تساوي اي زيرو، يعني تساوي كونستان، يعني تكون اعظميه في النظام الدائم. ولا لما تي يؤول الى
ما لا نهاية. إذا جماعة نعوضوا هذه الفكرة هنايا في هذا القانون، تما تولي لنا ار اي زيرو زائد ال دي اي زيرو على دي تي زائد ار اي زيرو تساوي شكون او. اي هذا مشتقة تاعش تاع ثابت، باسكو اي زيرو كتقولي بلي في النظام دائم ثابت، دونك مضروبة في زيرو راحت، بقالك ار اي زيرو زائد ار اي زيرو تساوي او. اذا خصكم اي زيرو يعني خرجها عن مشترك، ار بلس بوتي ار تساوي او، والعبارة الحرفية تاع اي زيرو هي او على ار بلس بوتي ان. انت تعرفها سي بون لا بس ولا اللي قلك تمثل له لا ميثود كيفاش درنا باش لقيناها. هذا ما كان. اذا جماعه زيد السؤال الزاوج با جيد بيانيا قيمه اي زيرو ثم استنتج المقاومه الواشعه. قيمه اي زيرو نتوما بويسكو عندكم البيان تاع اي وحنا على بالنا بلي اي زيرو هي في النظام الدائم. شوف شحال جماعه، ها هي واحد زوج ثلاثة، وندو هادوك ندو هاد التدريجات عندنا. عندك شوف شحال 01 02 03 04 et 05. فوالا دونك عندنا واحد زوج 3.5. اذا عندك اي زيرو هي شكون من البيان قيمتها tout simplement اي زيرو ماذا تساوي؟ تساوي 3.5 في هذه 3.5 بسنتيمتر. جماعة الله يرحم والديكم انا نخدم بالسنتيمتر، كل واحد سنتيمتر هو شحال؟ هو 5 ميلي امبير، يعني 5 في 10 أس ناقص 3. تما اي زيرو تو سامبلومون هو شكون؟ تجي تضرب كيما هكا، عندك 3.5 في 5 في 10 أس ناقص 3. تلاحظ بلي راني ندير في العملية تاعي عادي. بون سي 0 ها هي لو مود سيانتيفيك ديرها، ها هي باش تعرف ابري. دونك فوالا voilà 1,75 في 10 puissance moins 2 ampère باسكو هذه قيمة شدة. هذا ما كان، هذا كاين أسهل من هذا الشيء. ثم استنتج المقاومة الوشيعة ار. استنتج مقاومة الوشيعة ار. جماعة باش نستنتجو المقاومة، مقاومة الوشيعة ار الصغيرة هذيك، ندبر على القوانين اللي هي كاينه فيهم بالسور. دونك جماعه ركز معايا باش تعرف المعطيات ديجا شكون هما كانوا في الديبي. عطاوكم او وعطاوكم ار ودروك نتوما حسبتو شكون؟ حسبتو اي زيرو، وكان واحد القانون يقول اي زيرو تساوي او على ار بلس بوتي ار. خدم هذا تو سامبلومون، عندك اي زيرو تساوي او على ار بلس بوتي ار. اي طلعهم الفوق تما غادي يولي لك ار بلس بوتي ار في اي زيرو تساوي شكون؟ تساوي او. وزع هذا تولي لك ار اي زيرو زائد بوتي ار اي زيرو تساوي او. انت خصك هاد لو ار تما اش نديرو جماعه تو سامبلومون نخرج هاد لو بوتي ار. ايا كي ندير ار اي زيرو تولي لك او ناقص ار اي زيرو، تما عندنا بوتي ار اي زيرو صافي سي بون. تما عندك ار تساوي او ناقص ار اي زيرو الكل على اي زيرو. هذا مكان ار ماذا يساوي؟ او عندك ناقص الار تاعك اللي هي 100 في 1,75 في 10 puissance moins 2. ها هو غير لقينا دروك شويه هكا على 1,75 في 10 puissance moins 2. اي بشويه عليكم وتكتبوها. اذا جماعه ركزوا معايا بيان. دونك هذه نضربوها في 100، ها هي راني ندير في الحسابات تاعي، ها هي نضرب في 100 سي بون لا. دونك ناقص 2 اذا غادي يعطيني الفوق ها هو 0.25 على هذا 1,75 في 10 puissance moins 2. دونك عندك 0.25 قسمت ها هي بلا كالكولاتريس ما تافيشيش راهي في التليفون جو سي با بوركوا moins 2. فوالا دونك سي با دونك ان بو بري غادي من تقسمو هادي على هادي. دونك غادي تلقاو ايكيفالون تاع 14 28 اوم. فوالا هذا مكان تو سامبلومون.
دونك زيد شتاني عندنا برينسيپ عندنا ايضا عندنا ثم استنتج قيمة الوشيعة. جيم اكتب عبارة ثابت الزمن طو للذرة وبين بتحليل بعدي أن طو متجانس مع الزمن. هذه ديجا درناها في الدرس، مي بون معليش نزيدها لكم اون فوا. دونك جيم اكتب عبارة ثابت الزمن باش خاطر خاف من نقع في تمرين ديباسيها. اكتب عبارة ثابت الزمن طو للذرة. دونك ثابت الزمن العبارة تاع طو ماذا يساوي؟ يساوي تو سامبلومون ال على ار بلس بوتي ار. هذا مكان، هذا هو ثابت الزمن. بين انه بالتحليل البعدي ان الطو متجانس مع الزمن. جو بونس كو درتها لكم في ليكزارسيس تاع الخطره اللي فاتت، دونك سي ديباسي. دونك جماعه روحوا شوفوا تحليل البعدي من الدرس، راه في لا فيديو الاولى. سي بون لا راه في لا فيديو الاولى. سي بون لا. اذا جماعه جد من البيان طو ثم استنتج ذاتية الواشعة. نجبدو طو من البيان جماعة طو كيما موالفين. بون جماعة هذا طو بيان طالع تو سامبلومون تبدو القيمة آدمية. قلت لك دي بالشكون دي بالسنتيمتر. انت على بالك بلي هنا كاين 3.5 وهذا بيان طالع. دونك تكتب هذيك 3.5 3.5 تضربها في 0.63. ها هذه 3. ها نكتبها لك هنا باش تعقل عليها انت السيد. بون هذا 63 في 3.5 فوالا تعطيك 2.2 فوالا 2.2. هاهي هادي تساوي 2.2 سنتيمتر. تخدم غير بسنتيمتر. تما عندك 1 زوج 2.2 ايكيفالون غادي طيح لك هنايا. ها هي 2.2. ها هما التدريجات. ها هي ان بوبري تهود هنايا ان بوبري فوالا. فوالا افورس كو التدريجات فوالا هادي فوالا. شوف هذا هو الطو. شوف الاولى شحال بسنتيمتر. الطو تاعك شحال بالسنتيمتر. عندك تحسب هنا بالتدريجات لي 0 عندك 0 1 صح. عندك هنايا هنا جايه راه ديكالي شويه مي بون معليش جو اسي دتر ليشان 01 02 03 04 05 06 07 08 09 سي با بوسيبل. دونك هذا هو 06 باسكو هذا 07 08 09 و 10. دونك هذا سي لو 06 فوالا. تعرفوا جاي شويه الاخر. دونك 06 سنتيمتر. هذه 06 سنتيمتر. انت عندك كل واحد سنتيمتر عندك شحال نطينه لك هو 0.0005. تما هذه 06 تضربها في 0.05 باش تعرف الطو تاعك. ها هو اذا قيمه الطو من البيان. قيمه الطو من البيان طو ماذا يساوي 0.6 سنتيمتر. جماعه عقلوا عليها في 0.05. فوالا هي 06 فوا 0.05 فوالا. دونك سي طو يساوي 3 في 10 أس ناقص 3 ماذا سكوند. فوالا هذه هي باردون. ها هي 06 فوا 00 فوالا هذا مكان. ابخي من موراها التمرين شي يقول لافان استنتج قيمة ذاتية الواشعة. هاهي ذاتية الواشعة ال. دونك قيمة ذاتية الواشعة سهلة هادي. طو على بالك بلي هي ال على ار بلس بوتي ار. تما تو سامبلومون ال ماذا يساوي؟ طلع هادو هنايا طو مضروبة في ار بلس بوتي ار. عندك الطو اللي هو 3 في 10 بيسانس موان 3 في ار اللي هي 100 زائد بوتي ار اللي هو 14 28. ما تسوسش ماشي مشروط كاع القيم يكونوا شابين وكاع مضبوطين وكاع. تو سامبلومون ماشي تقول صاي سي بون هادي ماشي لي شان ولا. دونك عندك 100 بلس 14.28 مضروبة في 3 في 10 puissance moins 3. Voilà, donc c'est 0.34. Voilà, L الوشيعة تاعنا ها هي L من تكمل كتبها هنايا 0.34 ماذا هنري. هذا مكان. دونك جماعة كمل التمرين. فوالا
عاودوا حلوه غايه وعاودوا عاودوا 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 حتى تحلوا لي الشان لروحكم. سي فو بلاي شوفوا هاد ليكزارسيس ديره كابتور عندك باش تنجم تحله. فوالا يو في ها هما منحنيات. فوالا لا غالب c'est la qualité d'image je peux pas والله contrôler ça voilà كاينه notre question حسب الطاقة الأعظمية. فوالا إذا جماعة هذا بكالوريا 2011 علوم تجريبية اللي راه باغي يروح يشوف السوجي ولا قابله قدامه. هذا مكان انا نشوفو فين باش تخدموا به. اذا انا نبغي هاد النوعيه من التمارين باسكو فيهم توجور العفسات تاع البيانات وكاع. فوالا دونك اسيو باش غادي نسيدي باش ما نضيعوش في الوقت. فوالا دونك نقلب باش ما يضيعوش في الوقت. اذا الجماعه فوالا على بركة الله نبدو. التمرين شي يقول باللي تحتوي الذرة على العناصر الكهربائية التالية المربوطة على التسلسل: مولد توتر ثابت E وشيعة ذاتيتها L ومقاومتها petit r، ناقل أومي مقاومته R تساوي 100 أوم، قاطعة K. لمتابعة التطور الزمني بين طرفي كل من اسمع الوشيعة والناقل الأومي راهم باغيين يو ار و اي بوبين. حنا راه عندنا صوالحنا هادو تاع يو ار و اي بوبين رانا داسين صوالح. نستعمل رسم اهتزاز المهبطي دي الذاكرة. ها هي. أولا بين كيف يمكن ربط رسم اهتزاز مهبطي بالذرة لمشاهدة التوترين يو بوبين و يو ار. دونك جماعة الحاجة الأولى غادي باين بلي التمرين الخامس هذا نرسموا لهم الذره الكهربائيه تاعنا. قال لك الذره الكهربائيه هذه مكونه من مولد او ومكونه من وشيعه مكونه من ناقل اومي ار ومكونه من قاطعه. فوالا ها هي القاطعه تاعك ك ال بيتي ار وهنا ديال ان غران ار. فوالا هذا مكان. بون جماعه قال لك بين كيف يمكن ربط رسم اهتزاز مهبطي. تفهمنا باللي باش نربطوا رسم اهتزاز مهبطي حاجه الاولى بين طرفين هنا جهازين ولا جهاز واحد. جهازين قال لك لك التوتر تاع يو ار و بوبين الوشيعه والمقاومه. تقدر الوسط ما بين اليو ار تقدر الوسط ما بين المقاومه والوشيعه. الوسط نورمالمون هو باين دير به هذيك المصلحه. وما بين منا ومنا شنو نديرو ايغريك. وما قلنا إيكغيك 1 إيكغيك 2 يعني بالتوالي. قال لك وشيعة بعد ناقل أومي. فوالا تو سامبلومون هذه هي كيفية ربط رسم اهتزاز المهبطي. نغلق قال لك بالذرة لمشاهدة بوبين. نغلق الذرة في اللحظة t إيكالا 0. هاي نغلق الذرة في اللحظة t إيكالا 0 فنشاهد على الشاشة البيانين الممثلين للتوترين بوبين يو ار. جماعة نروح نقول لكم أنا زعما لو كان جيت كيفكم ولو كان نخدم لوجيكمون انت غادي نهار الباك يمدوا لك صوالح انت تعرفهم بصح هاد الصوالح اللي تعرفهم انت لك تعرف كي تحطهم وتعرف وين تحطهم. انا لو كان جيت كيفكم زعما حاجه الاولى نتفكر هذا هما راهم. انا قلت بلي يو ار يجي طالع و بوبين يجي هاود سي ولا لا. و ان ميم طو تروح تجبد انت شراك داير في الملخص تاعك. جماعه تقدب ها هو يو ار باش تعرف الشاف فيه كاع. ها هما القيمه الاتوميه تاعه كاع. وها هي يو بوبين باش تعرف كاع شافيه. تفهمنا بلي هنايا يو بوبين هذه هي ار او على ار بلس بيتي ار غير باش تموديفيها هذه باش تعرفها. سي فوالا لا يعني باش هادو الزوج تخدم بيهم وتعرف بلي بون. هو قال لك هادو سي فري بيانين. هو ما على بالاش تاع من تاع الاو ار وعلى بالاش تاع من تاع الاو بوبين بس انت على بالك انت تعرف تاع من تاع الاو بوبين واللي قالك تعلله. وانا قلت لك في التعليل خدم بصوالح انت تعرفهم اذا في التعليل الجماعه شنو نديرو هنا انسب لكل منحنى التوتر الموافق له مع التعليل. اذا الحاجه الاولى حنايا عندنا نعلم ان خدم بالافكار الاساسيه تاع الدرس. نعلم ان لما تي تساوي الصفر اي تاعنا الشده شحال تكون تساوي الصفر على بالنا بلي او ار. جماعه ونعاودها الفكره ها ار في اي تما انت او ار تاعك تاني تساوي الصفر. سي بون ولا لا؟
لما تي إيكالا زيرو إي تساوي الصفر و أو إر تاعك يساوي زيرو، باسكو علاه إر في زيرو شا تعطيك زيرو. نتا عندك لما تي تؤول إلى ما لا نهاية ولا النظام هذا نسموه كي داير الدائم، النظام الدائم. عندك إي تكون إي زيرو وتكون كي دايرة كونستانت، يعني أعظمية، لا قيمة أعظمية، قيمة يعني تكون قيمة. وعندك تما أو إر شتولي لك أو إر هي إر إي، تما تولي لنا إر في إي زيرو. شكون هو البيان فيهم؟ اللي يبدا بالزيرو ويكمل بقيمه اعظميه، باسكو هنا راه كلي عند تي ايكالا زيرو يبدا بالزيرو، وعند تي يؤول الى ما لا نهايه النظام الدائم راه يبدا لك بقيمه ار في اي زيرو كوميم قيمه. شكون هو فيهم؟ هذا راه يبدا بقيمه اعظميه ويعاود، وهذا ماشي راه يبدا هذا ماشي راه يبدا من الزيرو ويكملها قيمه اعظميه. اذا جماعه المنحنى رقم 1 يوافق التوتر بين طرفي المقاومة اللي هو UR تو سامبلومون. الزاوج صاي دروك الا مشي كحله باينه بلي بيضه، دونك نتا بويسكو هذا هو UR، دونك هذا هو شكون البوبي تو سامبلومون. والمنحنى اذا المنحنى تني يوافق التوتر بين طرفي الواشعة واللي هو بوبي. هذا ما كان. هذا السؤال اللي راك تلاحظ بلي تاني برهنت عليه في تمرين اخر بطريقه اخرى وغادي يتعاود، هذا السؤال يتعاود بزاف. دروك ثانيا شقلنا ثانيا قال لك اثبت ان المعادله التفاضليه لشده تيار المرض بالذره تكون من الشكل دي اي على دي تي زائد ا اي تساوي ب. انت تروح هنايا تخدم عادي معادله تفاضليه. يا جماعه معادله تفاضليه تاع الشده روح شوفها من الدرس، المعادله التفاضليه تاع الشده روح دير لهم كاع المراحل، قانون جمع التوترات كل شيء. شعل نلقوها نورمالمون دي اي على دي تي زائد، اذا دي اي على دي تي ار بلس بوتي ار على ال اي و او على ال. الله يرحم والديكم روحوا ديروا معادله التفاضل صاي براتيكوهم ديروهم بزاف جماعه، ما غاديش تقعدوا تروطاردوا رواحكم. سي بون سي لو مومون باش تريفيزو، زعما ما غاديش تقعدوا غير تاجلوا. هي اون برينسيپ كيما هكا هو اللي طاها لك في التمرين. عندك شا قال لك كاع على دي تي زائد ا اي تساوي ب. تما ب هو او على ال و ا هو ار بلس بوتي ار على ا. وها هو اللي موراها قال لك با اعطي عباره كل من ا و ب بدلاله ار او بوتي ار و ال. تو سامبلومون من هذا الشيء تعرف بلي ا هو ار بلس بوتي ار على ال و ب هي او على ال. هذا مكان فوالا تو سامبلومون. اذا جماعه نزيد شتين ساهلين زعما غير ما تتراطوهمش. قال لك جيم تحقق ان اي اللي هو ب على ا في 1 ناقص اكس بو ناقص ا تي هي حل المعادله السابقه. انت على بالك بلي هنايا اي شا قال لك هي ب على ا في 1 ناقص اكس بو ناقص ا تي. بون جماعه انت كيما تبغي تخدم بهذه المعادله التفاضليه، يعني باش ما تتعوضش كاع الا ما كنتش داير اليشان ولا تخاف تغلط، خدم بهذا دو بريفيرونس. دونك جماعه انت تسحق اي وتسحق المشتقه ب على ا ناقص ب على ا، اذا ناقص ا تي وتسحق المشتقه تاعها دي اي على دي تي، اذا جا تولي لك دي ب. دونك جماعه غادي تولي لنا مشتقة تاع هذه ناقص ب على ا اكس بون ناقص ا تي الكل على دي تي. بون باينه بلي عندنا طرح نقسمو المشتقة توجور. دونك عندك دي ب على ا على دي تي ناقص دي ب على ا اكس بون ناقص ا تي الكل على
دي تي. فوالا على بالنا بلي بي على ا هو ثابت يروح. هنا عندنا ثابت في متغير جي صالح يخرج ناقص بي على ا دي اكس بو ناقص ا تي على دي تي. اذا كيف تصبح ناقص بي على ا. على بالنا بلي اكس بو حاجه في تي. شكون هي الحاجه تاعكم هنا؟ ناقص ا تهوت كيما راهي. اكس بو ناقص ا تي. الأ مع الأ تروح، شي يبقاكم ناقص مع ناقص تروح، شي يبقى لنا بي اكس بو ناقص ا تي. هذا هو دي اي على دي تي. إذا جماعة هادي وهادي نعوضوهم في المعادلة التفاضلية هادي. فوالا يعني باسكو اللي قلنا نبينو بلي هو حل للمعادلة التفاضلية. إذا جماعة شتولي لنا؟ ها هي المعادلة التفاضلية دي اي على دي تي. ها هي دي اي على دي تي. نبي اكس بو ناقص ا تي زائد ا مضروبة في شكون؟ اي تاعنا. شكون هو اي؟ ها هو اي تاعنا تدو الموزع توجور. ها هو تما تولي لك بي على ا ناقص بي على ا. دونك فوالا نزيدو هنايا تونين اتي ايكال ا. هاهي المعادلة التفاضلية. هذا كاع يساوي بي. اذا حنا اللي قلنا نتاكدوا هنايا زعما اللي قلنا يا نلقاو حاجه تساوي حاجه يا صفر يساوي صفر. بي اكس بو ناقص ا تي. الأ من غادي توزعها مش غادي تختزل هنا وهنا وهنا وهنا. دونك تولي لنا بي ناقص بي اكس بو ناقص ا تي تساوي بي. هادي مع هادي تروح بقالك بي تساوي بي. اذا هذا حل المعادله التفاضليه. زيد دروك اش قالوا لنا في السؤال اللي موراه؟ سيتحقق بلي هو حل المعادله التفاضليه. دال احسب شده التيار في النظام الدائم. خمم بيان خمم بيان وعمر. انا كان جيت كيفك نعمر المنحنيات تاعي صح. حنا على بالنا بلي هذا المنحنى الزاوج هذا تاع او بوبي صافا. وعلى بالنا بلي المنحنى الاول هذا تاع شكون؟ تاع او ار. تري بيان. اعظم قيمه هنايا هي شكون في الاو بوبي؟ هي او. جماعه تفاهمنا باللي هادو امور ثابته اللي قلك ديرهم هكا في ملخص هكا. اعظم قيمه في الاو بوبين هي او. سي بون لا لا. والقيمه هذه اللي راك تشوف فيها هنايا لتحت هذه هي ار في غران ار وفي او باردون الكل على ار بلس بيتي ار باش تعرف صوالحك ليش. زيد راح نشوفوا هذا او ار. اعظم قيمه في الاو ار هي شكون؟ تفهمنا بلي هي او ار زيرو. سينو هي ار في زيرو نيشان ولا لا؟ سينو هي ار او على ار بلس بيتي ار. ايا انت اش خاصك اي زيرو. دونك شكون هو اللي فيه الاي زيرو؟ ماشي هادو زوج. دونك براتيكمون هذا ماشي اعظم قيمه هنايا هي او ار زيرو ولا ار اي زيرو. اذا اش نقولوا لها؟ لحساب اي زيرو من نسمو المنحنى من المنحنى الاول رقم واحد. من المنحنى رقم واحد اش ندير؟ نعلم ان في النظام الدائم او ار زيرو تساوي. شوف القيمه تاعها شحال. شوف القيمه تاعها شحال. عندك 1 2 3 4 5 وكل واحد سنتيمتر هو 2 يعني 5 في 2 وتعطيك 10 فولت. سي بون لا لا داكو. وانت على بالك باللي او ار زيرو هو ار اي زيرو. ها انت تعرفها هذه ساي اللي تكتب بهاد الام. تما انت عندك ار اي زيرو تساوي 10 ولا خدمها بالعلاقات يعني ار ولا اي زيرو باردون ديرك دغيها. اي زيرو تساوي او ار زيرو على ار. او ار زيرو اللي هي 10 قسمة ار اللي هي 100 راهو لنا في التمرين. ها هي 100 وتلقاها 0.1 امبير. هذا مكان. زيد احسب كل من طو او ار و ال. بون نتوما هنايا بزات ليبر. حساب طو جماعه راكم ليبر. عندكم باين داير كيما هكا
وعندكم بيان هذا. انا غير زعما من وجهة نظر تاعي، جماعه، الا خيرتوا طو جماعه سيو تخيروا البيان الساهل. نتوما على بالكم بلي هذا البيان فيه عفسه وهضرنا عليها البارح. انا غادي نخدم به، بصح نتوما لو كان جيت كيفكم انايا نقدر توجور ندي هنايا عدم قيمه نضربها في 0.63. بصح انا بويسكو بريت لكم هذيك العفسه البارح تاع طو غادي نخدم بهذا البيان وتبعوني جيد. اذا نجمع ركزوا غاي. شكون هي القيمه هذه شحال هي؟ واحد. شكون هي القيمه هذه؟ عندك 1 2 3 4 5 و 6. القيمه هي 6. سي بون لا لا؟ تكتب 6 زائد 1 تعطيك 7. سي بون لا تفهمنا عليها هذه البارح. تكتب هنا عندك 1 سنتيمتر، هنا عندك 6 سنتيمتر. دير شحال؟ دير 6 زائد 1. 6 زائد 1 على بالكم بلي 7. 7 تضربها فاش؟ في 0.37 باسكو هذا باين هاود. 7 في 0.37. اذا 7 في 0.37 شوف هل تعطينا 2 6. ها هي بالكالكولاتريس تعطينا 2 6. سي بون لا 2 6 ان بو بري اللي هي بون 2.59 اللي هي 2 6. 2 6 عندك 1 2 تبدا تعين 2 6 هي 1 2 3 4 et 5 et 6. فوالا ان بو بري غادي تطيح لنا هنا. سي بون لا ان بو بري غادي تطيح لنا هنايا. بون سي با اكزاكت مي بون نتوما تنجمو ديروها بلو اكزاكت عليها. سي بون هذا مكان. دونك جماعه نتوما بوفي الفير اكزاكتومون عليا. ها هي ان بتي بو. دونك غادي تطيح لك هنايا اون فادير شويه هنايا شويه نقص تاع اكزاكتومون شحال نيتو. مي بون ان بتي بو يطيح لك كيما هكا. فوالا دونك سي هنايا. فوالا دونك سي طو يساوي شوف شحال. وعندك هي on va dire 2,2 ولا 2,1 ولا 2 exactement. دونك كاع هاد القيم. دونك عندك 2 سنتيمتر فوا 5 في 10 بيسانس موان 3 باسكو هنايا ما تنساش. ها هي 2 سنتيمتر في كل 1 سنتيمتر هو 5 ملي سكوند. اذا غادي يطيح لك طو يساوي 10 أس ناقص 2 سكوند. فوالا هذا مكان تو سامبلوم. زيد دروك قالك او جبد لي الاو. اعطي قيمه او. قيمه او كي داير الباين جماعه اللي على بالكم بلي يوصل الاو. شوف ماشي هذا ما يوصلش الاو، يوصل يو ار 0. هذا هو اللي يوصل الاو. اذا او هذه هي. اذا او من البيان تحدد لها اكزاكتومون كي داير البيان. من البيان الثاني. ها هي من البيان الثاني المنحنى الثاني. اذا ها هي القيمه عندنا 1 2 3 4 6. اذا 6 في كل 1 سنتيمتر يقابلها شحال؟ 2. اذا 12 فولت. فوالا تو سامبلومون. اذا 12 فولت. زيد ثاني عندنا جبد له لو بوتي ار. انت عندك طو نعلم ان بصح ما نجموش نخدمو بطو. نخدمو ببوتي ار بالاي 0 باسكو الال خاصك حدي حساب بوتي ار. اذا لي حساب بوتي ار بون كيما تبغي بويسكو قالونا بيانيا. دونك جماعه على بالكم بلي كاينه دي تروك تعرفوهم. على بالكم بلي في هذا البيان تفهمنا بلي منا كاين ار اي 0. على بالك بلي منا كاين ار غون ار اي 0. اذا نجمو ندو هاد القيمه. سي بون لا على بالنا بها. سي بون سينون جماعه فبوفي لي بروفي كيفاش تحس يعني حسابيا. نتوما على بالكم بلي اي 0 يساوي او على ار بلس بوتي ار. انت خاصك تجبد لهم هاد بوتي ار طلعه فوق. دونك عندك تولي لك تنجم دير العفسه تاع تطلع هذا وتهود هذا تولي لك ار بلس بوتي ار تساوي او على اي 0. تاني هكا احسن صافي باش ما تقعدش غير توزعوا كاع. تما ار تولي لك شكون هي او. جيب هذاك منا على اي 0
ناقص ماذا؟ ناقص ار. سينو جماعة نجمو ديرو كيما كنا نديرو، طلعوهم هنا توزعوهم ومن بعد تجيبهم هنا. بون سي كوم فو فولي، هنا تبقى الحرية تاعكم. دونك او هي 12 على 0.1 ناقص ار اللي هي 100. اذا نجمع 12 على 0.1 تعطيك 120. 120 موان 100 تعطينا 20 اوم. هاهو هادي عفسه جديده، هادي عفسه غير طريقه تبدلت الحساب. عفسه سي بون. لا حنا كي كنا نديروها باش نوريكم كيفاش كنا نديروها وكيفاش هنا كنا نديرو كيما هكا اي 0 او على ار بلس بوتي ار. اذا شنو نجمو نديرو؟ تولي لك ار بلس بوتي ار كاع الكل في اي 0 تساوي او، وزع ار اي 0 زائد ار اي 0 تساوي شكون؟ او. زيد شتنجم دير ار اي 0 شتولي لك او ناقص ار اي 0، وزيد هذا من بعد هوده دير هنايا اي 0. ايوا تولي لك ار. سي باغي اي 0 تروح مع اي 0 تبقى لك او على ار تبقى لك ناقص ار. يعني هنا كيما تبغي، كيما تبغوا نتوما الطريقه الاسهل للحساب. زيد جماعه شتاني عندنا السؤال الموالي شكون هو؟ على بالي بلي انا ماشي منظمه بزاف بصح غالب. اذا حساب شكون؟ حساب ال. نعلم باش نحسبو ال، نعلم ان طو تساوي ال على ار بلس بوتي ار. جماعه غير باش نعاود نذكر بلي هاد لو بوتي ار تنجم تاني تحسبه منا ار اي 0. انت على بالك ار اي 0 تعرف هاد القيمه هي ان بوبري هي 2 وتخدم بها عادي. اذا ال ماذا يساوي؟ اذا يساوي طو في ار بلس نعلم ان طو تساوي ال على ار، وعلى هذا طلعها الفوق. اذا ال ماذا تساوي 10 أس ناقص 2 في ار بلس بوتي ار. ار اللي هي 120 هي 100 بلس ار اللي لقيناها دروك 20. هاهي اون فيان دو كالكولي، هاهي غير لقيناها. تما ال تساوي حنبوكو كتبوا صوالحكم باسكو سي تري امبورطون. كتبوا حبسوا الفيديو، كتبوا تعلموا روحكم تريحوا. لا ما تقعدوش تشغلوا غير فيديو غادي عقلكم يتساتورا. سي بون لا دونك غادي تولي لك 1,2 هنري اون برينسيپ باسكو هنايا فوالا تو سامبلومون. درك من موراها اش قالك السؤال اخر؟ حسب الطاقه الاعظميه المخزنه في الوشعه سهل. الطاقه الاعظميه، اذا الطاقه الأعظمية سهل بزاف السؤال هذا. الطاقة على بالنا بلي او ال ماذا تساوي ان دومي ال اي او كاري. أعظمية يعني اي تساوي اي 0 تو سامبلومون. يعني او ال تساوي ان دومي ال اي 0 او كاري. عاودوا بحساباتكم. او ال ماذا تساوي ان دومي 1,2 اي 0 اللي هو 0.1 والسنين. نحسبوها بالكالكولاتريس. اذا عندك 0.1 فوالا فوا 1,2 قسمة 2. دونك عندك تحت لي 6 سي 10 بيسانس موان 3 جول. هذا مكان. اذا نجمع عاودوا صوالحكم غايه. تاني غدوه كل يوم ننزلكم 2 اكزرسيس، كل يوم 2 اكزرسيس تلفزيون غايه. عاودوهم بيان، عاودوا حلوهم لروحكم، عاودوا دروك من الديبو، عاودوا الدرس، عاودوا التمارين اللي حلينا. واحد الان انا حالي 4 تاع لي زيكزرسيس ومازال غادي نحل. دونك جماعه كل يوم غادي ينزلوا 2 اكزرسيس. سيو تخدموا دوك. نرسل لكم نبعث لكم لو دوسي تاع لي زيكزرسيس. دونك سي فو فولي تحلوه ولا تيليشارجوه عندكم. فوالا دونك ميرسي. الفيديو الجاي ان شاء الله غدوه باذن الله.